هي البلاد هكاك، هاي ماشية في هاويه، ونكملوا نمشيو معاها في هاويه. كاش مازال في العمر واحد، مازالوا عام اثنين ويمشي على روحه. شنيا فاش مريقله؟ نمشي للعطار باش نقول له اعطيني دبوزه زيت، اللي غيري انا قبلي انا خذا الزيت وخذا السكر والتاي، وانا كي نجي نقول له لا برا اطلع لحومتك، قوم لحومتك، حومتي ما ثماش. اش حبني نعمل؟ هذه بلاد شنو؟ ال magasin تو عندي 3 ولا 4 ايام، نهار الخميس، والله العلي العظيم، والله كي تعديت باش ناخذ كعبه كرواسون نلقى نساء اللي واقفة قدام ال magasin، كي نقول لك 70 على كيلو سكر. شنو الحل؟ مو اعطيني حل مثال نمشي مع خويا. والبطالة زاد دقدقت العباد الكل، فارغة العباد، فارغة فارغه، الدنيا فارغه. تمشي للقهوه، تقعد في القهوة نستناك انت حتى تهبط قهوة باش نترشف معاك. والله تشعل سيجارو، تشعل سيجارو، ماذا بك تجيب حدايا عندي قهوة باش تقعد بحدايا تونسني حتى بالكلام وتشرب معايا القهوه. شبيك؟ مزمرة البلاد خويا، والله لا عشتها. وقتاش عشت؟ من عام 72، وانا وقت عمري 21 سنه، وقت الدنيا خير ربي، تمشي ب 5000 الحلفاوين، تروح بالقفه قضية قضية قضيه، وكي تروح حتى المصروف يبقى لك في مكتوبك. توا 10000 8 10000 العشرة، 10000 نص نهار، العشية 20 دينار، 50 دينار، وانت ما عندكش منين باش نمشي نفكهم تاع الناس ولا ندخل يدي مكاتب ولا ندخل الحرام على اولادي ياكلوه. ما تجيش الحكاية ذي، والله ما تجيها.